السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة، وكنتمنى نلقاكم كنضحك قبل كاع ما نهضر. خوتي العزاز، وزعما معنا الناس مدلولين لهاد الدرجة ما يمكنش. المهم كنتمنى يكون عفوا كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي احسن الظروف يا رب العالمين. تحياتي لجميع المتابعين ديال العزاز الاوفياء داخل الوطن وخارج ارض الوطن. كنشكر حتى الجزائريات اللي معنا، تحياتي لكم. الحب ديالكم حيت كتبغيونا كتحترمونا حتى حنا كنحترمكم وكنقدروكم. شكرا على المساندة ديالكم وعلى الوقفة ديالكم معنا دائما، شكرا لكم. وشكرا اي واحد كيتبعني سواء داخل الوطن سواء خارج ارض الوطن. المهم كنشكركم بزاف بزاف، تحياتي للجميع. خوتي خواتاتي، غنهضروا على المدلوله ديال عزوزه. عرفتي شحال خايبة انك تكون في دار امك وباك وتكون مدلول؟ شحال خايبة تكون وسط الدار ديال امك وباك وتكون خدامه الراس. باش تصور فيديو خاصك دير من ا حتى لزي، خاصك دير كلشي اي وتلحس الكابا من الفوق. غنهضروا على ال clash اللي عطات لمحمد، ماشي محمد راجل راضية، لا فرطيطو. المهم محمد، غنهضروا على ال clash وعلى الحركات ديال الوجه ديالها. ها هما بداو الحمد لله، داكشي اللي كنقولوا لكم ها هو كيتطبق. حنا ما كنقولوش شي حاجة ما كايناش ابدا. واش غنطيحوا الباطل على شي واحد ولا نكذبوا باش نديروا فيديو؟ ابدا. واش نقطعوا من جنبنا ونحطوا؟ مستحيل. كاينه شي حاجة راه غنقولوها، ما كاينش راه ما غنقولوهاش. وحنا راه كتعرفونا ما كنلحسوا الكابه حتى واحد بالاخص. المهم نتكلم على نفسي، نعطي شهادة حق في نفسي. واخا صراحة الله راه شهادة حق مجروحة في حقي، قولوا لي. المهم ما علينا. المهم شكر في صوره داز من هك. خوتي خواتاتي، انا عارفه عزيزه عليكم والله العظيم الا حتى نتوما عزازين عليا وبزاف. المهم نرجعوا للموضوع ديال الاصل ديالنا، الموضوع ديالنا اللي هو مقدمه الحومه. راه ماشي غير جاتو تلقى داك المقطع فاش كان علي وكيتكلم على فرطيطو وعلى مراتو. لا راه ماشي صدفة، لا هادي بالاوامر. اييه بالاوامر. مقدمه الحومه كلشي خايب، كلشي خايب، غير خوك اللي زوين، غير خوك اللي زوين وانتي لاصقه فيه كتلحسي ليه البعرة ديالو غير على قبل AdSense. بغيتي تضربي محمد تقولي ليه انا راه كاينه مع خويا، اي على قبل AdSense. قالت لمحمد راه تقسم راسك دابا، راه تزوجتي وتقسم راسك. لا لا لا، يا مشتتين الاسرة، يا مشتتين العائلات، يا مخربين العائلات، الله يعطيكم فاش تلهاو. بغيتو السيد يطلق مراته باش يرجع خماس عندكم، ما حشمتوش ما راعيتو. نتوما كاملين زوينين، اي غير اللي خرج باغي يستقل كترجعوه خايب. هذه هي الحقيقة. ها هما بداو عاوتاني كيطبقوا داكشي اللي داروا في محمد وراضيه، كيطبقوه على محمد وبوتينه. مساكن باغيين يستقلوا، واخا ماشي صراحة بوتينه باقي ما شفنا فيها حتى حاجة خايبة، والله يعمرها دار، الله يعمرها سلعه. فرطيطو دار اغلاط ما كتغفرش نهائيا، لا هو لا مو لا باه. اكيد ما غنساوش بان راه واحد من الشهود الزور راه ولد خالو، ودخلوه لدارهم وخبوه في دارهم وعاونوا في هذا الشيء كله، وداروا يديهم في يد عليوه وخباو الحقيقة ديال ان محمد باري وبان دوك شهود الزور. يعني كاينين اغلاط بزاف اخوتي العزاز، ولكن كيف ما كان الحال نكونوا صريحين، كيف ما كان الحال الانسان ربي اللي كيعاقبو ماشي حنا، باش نكونوا واضحين، ربي اللي كيعاقب. محمد نقول محمد اللي صاحب المشكل راه تصالح معاهم، راه محمد اللي صاحب المشكل وصاحب كل شيء راه تصالح معاهم، فما بالك احنا فقط كنعطيو الراي ديالنا وكننتقدوا. ما نكذبوش، في الاول كنا غالطين بزاف، دخلنا بواحد الانتقاد، يعني كنجرحوا الانسان كنقصحوا، ولكن واخا هكاك كيف ما كان الحال كنقولوا بان كنشوفوا محمد اللي صاحب الامر ومهدن. يعني حنا اللي غير منتقدين علاش غنتعصبوا؟ انا هذه هي الفكرة اللي ولات عندي بكل صراحة، واخا بعض المرات كنفعل وكنتعصب، ولكن كنقول علاش يعني شوف محمد، شوف راضية اللي هما صاحب الامر وهما اللي كيهمهم هادشي، وعلى قبلهم كندافعوا وكنشوفوهم هما مبردين وكنشوفوهم ما مسوقينش. داكشي علاش ماشي مشكل، كل واحد يخلصوا الله كيف كنقولوا. المهم ما علينا خوتي العزيز، حتى المتتبعين صراحة دائما كيقولوها ليا، كيقولوا لي ما كاين لاش تعصبي يا ام ادم، تهدني وما تمرضيش راسك وما تعصبيش راسك. شوفي راضية كاع مسوقه، شوفي محمد كاع مسوق، يعني حتى المتتبعين قالوها لي ودرت بالراي ديالهم. المهم كنشكرهم من هذا المنبر بعدا. ندوزو النقطة اللي كنشوف عزوزه صراحة الله دارت داك المقطع فاش علي وكان كيتكلم على محمد هو مراتو، دارت ديك اللقطة وكتقول ايه علي عنده نيشان، عنده خويا نيشان، هادشي باش كيعجبني الصريح، ما كيمشي هك ولا هك، لا غير كيطلع وكينزل، هذا هو علي والخبيث. قلت لك بان راه محمد تقسم الراس ديالو، لا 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 ما تقسمش، بالعكس هو استقر وهو تزوج، مشى للحلال الله يكمل عليه، مشى للحلال الله يكمل عليه، بغى مراته وبغاتو الله يكمل عليهم. راه ماشي هذه هي نهاية الدنيا ولا نهاية العالم، بالعكس واخا ما يصورش مع الملهوطة، انا كنعطيه النصيحة انه يصور مع مو باه كيف العادة ويطلع فيديو عادي جدا، حيت عند المتتبع ديالو كيبغيوه بلا ملهوطة. ونزيد نأكد لكم بان عليوة ما قالش ليه فرطيتو حتى كلمة من داكشي، بداكشي اللي خرج به عليوة. هاي ما قدمت الحومه كتفرش فيه، قالت ليه بان راه خويا عنده نيشان وما كيخبي ليه هنا لا لهيه. يعني ملي غتقول هاد اختك هاد الكلام، يعني هنا كتاكد بان فرطيتو ما قالش ليه بان غنخلي مراتي ونجي نصور بمراتك، لا، حيت كون قالها هو ولا كون قال هاد الكلام هو ما غاديش تقول ليه بان خويا صريح ما كيخبي والو، اللهم صريح ولا كذاب، يعني غتقول بان عادي هذاك قال لي هاد الكلام وخرج به خويا، يعني ماشي شي حاجة كيوصل هو غير رسالة ديال فرطيطو، ولكن لا ما قالهاش. وهنا مقدمة الحومه بغات تبين ليه بان انا مع خويا وخويا مزيان، ايه راه قلتها لك في الاول، الناس كاملين خايبين الا خوك وانتي اللي زوينين، لحسي الكابا وطيبي العدس وطيبي اللوبيه وغسلي الماعن من الفوق باش تصوري فيديو، باش تبان معاك دواحه في لقطة وحده، باش تبان معاك في الواجهة وديريها في ال miniature. خاصك تجي وتحكي مطيشه على قلبك وتحكي الثوم والبصل على قلبك وطيبي العدس وتقلي الحوت ودي لهم الغدا وتصوار حدو الكوزين، ها تصوار حدو الكوزينة، ما تدخليش لينا الكاميرا الله يجازيك للصلاة، حيت كاين عليوه، هي كاين عليوه كاين امك، وقيلا امك الله ما يعلم واش امك ولا متبنياك، هذه ما عرفناش، حيت هو كيدخل الكاميرا حتى لوسط الصاله وكيصور مو وكيصور الحاج. شفنا كنتي حبسك مسكينه غير في الكوزينة بحال السخاره بحال شي خدامه، هذه هي الحقيقة هي الحاسة الكابا. شفتي اللي ما كيديرش قيمة لنفسه اش كيوقع ليه، ها هي النتيجة كتشوفوها قدامكم، حدها الكوزينة. وملي توصلي لهم طباصله اللوبيه. ما تشعليش الكاميرا في وجهنا حدك الكوزينة. اصلا راه قالها لك، قال لك بان الدعم وال partage هو اني كنبان معاك. ملي قالوا ليه المتتبعين شري ليها cadeau راه ضربات معاك تماره، قال لهم راه ال partage وال cadeau هو اللي كندير معاها انا ملي كنبان معاها في الفيديو. سمعتي الحسين الكابا؟ وملي تدي لهم الطباصل اللوبيه حدك الباب، وملي ساليو رجعي غسلي المواعن وسيقي الكوزينة وضربي جفاف وضربي الطم. متنسايش معاك الفورنو، راه عزة بانت معاك في الفيديو، خاص داكشي يكون نقي على حقه وطريقه. اسمعتي؟ والاوامر خاصهم يتنفذوا. قال لك شعلي الفيديو ديالنا فاش كنت كنهضر على فرطيطو، هادشي الا بغيتي تبان معاك الملهوطه. اي ما لقيتي متى تفرجي في الفيديو ديالهم غير ملي كنتي كطيبي. سبحان الله، حتى جيتي عندهم. سبحان الله، لا اله الا الله. المقدمة الحومه الحسين الكابا قال لك شعلي واعطي clash لمحمد، اي يعطيه clash الا بغى يزقى مرحبا، ما بغاش يزقى راه غنديروا ليه ما داروا اليهود في غزة. هذه هي الحقيقة. عجبوني فيك الكاميرا حدها الكوزينة، جفيتي طيبتي غسلتي طلعتي نزلتي، ما صوروش معاك دواحه، جات غير وقفات حداك ورجعت. سمعتي؟ جات غير جاب الدويره في الكوزينة، انتي سخاره وهي الباترونه عليك. هذه هي الحقيقة. شفتي الحاس الكاباش كيدير؟ الله يعز الكرامة والله يعز النفس. الحمد لله محمد وراضيه تحرموا من العبودية ديال هذا الشيء، اما غنبقاو نشوفوهم مساكن مدلولين. السلام عليكم، احبكم في الله.